بالنسبه للهارد ساوندز كنا في اول فيديو في المقارنه لما عملنا الجدول في الكاردياك سايكل قلنا ان الهارد ساوندز هنتكلم عليها لوحدها بالتفصيل. الهارد ساوندز زي ما اخدتم في السكشن هي 4 اصوات بتسمع منهم اول صوتين فيرست وسكند بالسماعه، والصوت الثالث والرابع محتاج مكبر علشان تسمعه. فكره المكبر ده كانت بتتقال في السكشن بكلمه فونو كارديوجرام، ودي النقطه المهمه. فونو كارديوجرام لان البيتش او نغمه الصوت ضعيفه جدا. هنركز على الصوت الاول والتاني في البدايه لان اخر صوتين المعلومات بتاعتهم قليله ومحدده. الصوت الاول هو رمز للسيستول، والصوت التاني هو رمز للدايستول. هسأل سؤال في البدايه منطقي جدا، هل الاسهل تسمع صوت لو فتحت باب الاوضه ولا لو قفلت الباب؟ لو قفلت الباب ورزعته جامد هتسمع صوت، وهو ده فكره الهارد ساوندز. الصوت الاول انا هسمعه على مرحلتين، يعني في البدايه لو تفتكروا ايزو فوليومتريك كونتراكشن فيز، ضغط الدم على الوول اوف ذا فنتريكل بيعمل لي صوت، زائد اندفاع الدم الماكسيمم ايجكشن من الفنتريكل للاورطه. عشان كده الكتاب قال ان الفيرست هارد ساوند بيحصل في 2 فيزز، في مرحلتين. المرحله الثانيه من الكاردياك سايكل ايزو فوليومتريك، والفيز الثالثه اللي هي الماكسيمم ايجكشن فيز. كتاب الاسم قال جمله جميله قوي، قال ان الصوت الباب لما بيقفل بيعمل فايبريشنز، يعني الفالف لو اتقفل كده القفله دي عملت زي هزه معينه اتنقلت للسماعه وانت سمعتها. عشان كده في الاسم عندنا ما يحبوش يسمعوا منك فالف كلوجر، لا يحبوا يسمعوا فايبريشنز سيت اب باي فالف كلوجر. يعني لما الباب يتقفل يعمل زي موجه تتنقل الى السماعه بتاعتك. طيب ده الصوت الاولاني حصل في 2 فيزز. اما الصوت الثاني دايستول، ارجع للكاردياك سايكل للفيديو الثالث. امتى الاورتيك فالف قفل؟ اشمعنى بتقول اورتيك؟ فنتريكل علشان يملى يبقى لازم السيميليونر فالف تقفل، واحنا اتفقنا ان الصوت بيتسمع لما الفالفز تقفل ويحصل فايبريشنز، فاللي هيتقفل اورتيك فالف، وده منطقي. انا مش عايز الاورتيك فالف يبقى مفتوح، انا ما بعملش ايجكشن، انا بجهز نفسي علشان املى. امتى نجهز نفسنا عشان نملى؟ في نهايه البروتو دايستوليك فيز. فاكرين لما قلنا الدم بيرجع، عايز يرجع من هاي للو بريشر من الاورطه للفنتر، قفلناه بالسادن كلوجر اوف ذا اورتيك فالف في نهايه المرحله دي وبدايه المرحله اللي بعدها اللي هي ايزو فوليومتريك ريلاكسيشن. اتفقوا في العالم كله على حاجه، ان البروتو دايستوليك دي مرحله قصيره جدا، مدتها ما بتزيدش عن 4/100 من الثانيه، فممكن ما تبقاش ملحوظه معاك كدكتور. فقالوا خلاص يبقى السكند هارد ساوند سمعوا كلوجر اوف سيميليونر في انهي مرحله؟ المرحله السادسه اللي هي الايزو فوليومتريك ريلاكسيشن فيز، دي المرحله السادسه بتاعتنا. طيب علشان نسهل المقارنه ما بين الفيرست والسكند، ده سؤال بيتسال في العمل لان في اجزاء
من كتاب السي في اس بتتسأل عملي ونظري. ايه الفرق بين الاثنين؟ انت قلت الفرق في الكوزس. في كوزس ثانيه في الفيرست، كونتراكشن اوف بابيلاري ماسل، دي مهمه جدا، والكوردا دندي. طيب الصوت الاولاني قالوا عنه ان هو لو بيتش. طلبه كتيره بتسال في معنى الكلمه دي. كلمه بيتش معناها نغمه الصوت. لو بيتش ترجمتها ايه؟ صوت خشن. دايما الصوت الاولاني كأن حد بيوشوشك ويقول لك رب. الصوت الخشن بيبقى ازاي كده؟ رب. ده الصوت الاولاني. في السكشن انت ما كنتش سامع حاجه من دي، انت سامع زي صوت نبضات. حطيت السماعه، حطيتها على صدر زميلك وثلاث صوابع على الكاروتيد، هنبقى نقولها بعدين. وكانت الدكتوره تقول لك في السكشن جمله مشهوره، انت هتسمع لب وضب. الصوت الاولاني لب اللي هو الفيرست، والتاني اسمه ايه؟ ضب. طيب تخيل ان انت سامعهم، عايزه خبره واكسبيرينس عالي انك تسمع الاصوات دي. الصوت الاول انا قلت عليه ايه؟ خشن. فلو جيت قررت تسمع الاصوات دي حتى لو بفيديو في اليوتيوب هارد ساوندز والاجانب مسجلين الاصوات دي، هتلاقي ان الصوت الاول يتسمع ازاي بالميكروفون. هم حاطين ميكروفون جنب الصوت يكبروا كشرايط تعليميه للطلبه، فبيتقال كده رب ضب رب ضب. حتى اللي هيشوف الفيديو هيضحك، الدكتور مخشن صوته في الاول رب ضب. الصوت خشن قوي ثم صوت رفيع. الصوت الرفيع هلاقيه في السكند هارت ساوند، يبقى ده لو بيتش، لكن التاني هاي بيتش. عشان اسهلها لك اكتر، اي آلة موسيقية لو اوتارها طويلة زي آلة التشيلو. آلة التشيلو دي حاجة زي الكمان بس طويلة قوي. اللي كانت في فيلم محمد هنيدي يا انا يا خالتي دي، اللي كان ماسكها على ظهره وشايلها ومش عارف يمشي بيها. ايه الفكرة؟ كل ما الاوتار تبقى طويلة كل ما الصوت بيبقى خشن. الراجل اي راجل الاحبال الصوتية بتاعته الفوكال كوردز طويلة فصوتنا خشن. البنات الصوت رفيع. طيب ايه علاقة اللي انت بتقوله بحوار فيرست وسكند هارت ساوند؟ مين اللي بياخد مدة زمنية أطول؟ الفيرست، لأن الفيرست هارت ساوند حصل في 2 فيزز في الكاردياك سايكل، أما السكند حصل في مرحلة. فقاعدة دلوقتي نعرفها مع بعض، أي حاجة مدتها طويلة هيبقى صوتها خشن، وأي حاجة مدتها قصيرة هيبقى صوتها هاي بيتش رفيع. زي صوت البنات رفيع شوية مسلسع، يختلف عن صوت الرجال. يبقى ايه الفرق؟ قلنا السبب في الاثنين، قلنا ده لب والتاني ضب، قلنا ده لو بيتش والتاني هاي بيتش. دول اهم الفروقات ما بين الاثنين. واحنا طلبه في سنكم كنا بنذاكرها ازاي؟ فيرست هارت ساوند تذاكروا فيه 3 كلمات يبتدوا بحرف ال. ايه هما؟ اول ال لب، تاني ال لم، تالت ال لو بيتش. دول 3 ال، 3 الز. ال3 ال دول يعبروا عن الصوت الاول. دي تجميعه لمجرد تفتكرها. اما السكند هارت ساوند، السكند اول حرف في السكند اس، افتكرها ب3 كلمات باس. اول اس ايه؟ شورت، لانه حصل in one phase. تاني اس سببه سيمي نيونر فالف كلوجر، اتقفل السيمي نيونر سواء اورتيك او بالمونر. تالت اس عندك
ان احسن مكان هسمع فيه السكند هارت ساوند هو السكند انتركوستال سبيس او السكند كوستو ستيرنال جانكشن. الكلام ده اتقال في سيكشن العملي لما الدكتوره قالت لكم الارياز اوسكالتاتوري ارياز اوضح مكان. ده الصوت الاول وده الصوت الثاني. نيجي بقى للصوتين دول الثالث والرابع. الصوت الثالث سببه الاساسي رابيد فيلينج فيس. وهنا هسأل سؤال، هل لو جبت واحد كبير وحطيت السماعه على صدره هل اقدر اسمع صوت الدم او وهو نازل في الفنتركل؟ اسمع الفنتركل وهو بيملى؟ الاجابه لا. طب لا ليه؟ لان دايما التشيست وول ماسلز بتاعتنا قويه، في فات وفي ماسلز. لو حطيت السماعه الفات والماسلز هتبقى عامله زي الحيطه، عامله بلوك، هتمنع انك تستقبل الصوت ده بسهوله. عشان كده الصوت الثالث ده يتسمع اكتريته لو في انيميا، لان في حاله الانيميا بتبقى في هايبر دايناميك سيركيوليشن، ودي هتتقال مع فيديوهات العملي القادمه. في الانيميا بتلاقي فيه فيلينج فيز اوف ذا فنتركل سهل اسمعه. هتقول لي هو لازم مرض؟ ممكن يبقى انسان طبيعي جدا بس رفيع جدا. كل ما تبقى مور سن الفات عندك اقل وقوه التشست كيج اضعف. سهل لو حطيت السماعه اسمع صوت البلد وهو نازل في الفنتركل. عشان كده السين بيبول سهل اسمع فيهم الصوت الثالث. اول ما اقول سن عايز الطلبه اللي بتشوف الفيديو دلوقتي يجي في باله حاجه. احنا كده خدنا في السي بي اس حاجتين على الناس الرفيعين. اول حاجه تونال ديسين عنده رايت اكسس ديفيشن اتاخدت في بدايه الاي سي جي في اول فيديو او تاني فيديو. وتاني حاجه النهارده اسمع عندهم ثيرد هارت ساوند. نيجي بقى للصوت الرابع، مستحيل تسمعه في انسان طبيعي. ليه؟ الصوت الرابع ده سببه ايه؟ اتريال كونتراكشنز. هل الاتريال كونتراكشن اساسا ليها اهميه في النورمال؟ هتقول لي طبعا لا، لان 80% اوف بلاد من الاتريال بينزل للفنتركل ببريشر ديفرنس، فمش مهم قوي. امتى الاتريال كونتراكشن تبقى مهمه؟ في حاله الهارت فيلير. يعني معنى الكلام ده ان اول 3 اصوات ممكن تسمعهم نورمال، بس الفرق ان اول صوتين بالسماعه ستيثوسكوب، والثالث والرابع بالفونوكارديو جرام. ده الجزء الاولاني من الهارت ساوندز. كانت في جزئيه اسمها سبليتنج اوف ذا هارت ساوند. سبليتنج دي هنقولها مع فيديوهات العمل، ان الجزء ده متشابك يا جماعه، في جزء فيه نظري وجزء فيه عمل. انت بتتسال سبليتنج اكتريه الاسئله في امتحان عملي او اخر السنه شفوي. طيب ايه الجزء الثاني اللي في الهارت ساوندز اللي احنا عايزين نركز عليه؟ عايزين نركز عن ميرمرز، وده جزء مهم جدا. فكره الميرمر يعني ايه؟ في حاجه غلط في الفالفز اوف ذا هارت. يعني ايه غلط؟ المفروض ان الفالف يفتح فالبلد ينزل ثم الفالف يقفل. غلط يعني احتمال من الاثنين، يا اما الباب ضيق قوي زي اجيب باب الاوضه دي واجي اولد الباب ده لا انا مني فتحته على الاخر ولا قفلته على الاخر. الباب لما يبقى ضيق
ستينوزس. طيب لو الباب ده عملت فيه كده فتحته على الاخر، ده مش طبيعي. الطبيعي ان الفالف زي باب الاوضه دي يفتح فالبلاد يدخل ثم يقفل. فضل مفتوح وما قفلش، قلنا فقد كفاءته. وفقد كفاءته دي قلناها في فيديو قبل كده، incompetence. هتقول لي طيب يعني انت بتتكلم دلوقتي عن ميرمرز، تمام؟ ميرمر بالعربي معناها ايه؟ انا لازم اقول لك معناها بالعربي عشان اقرب لك فكره ما تنساهاش. ميرمر معناها لغط. كل اللي بيتفرج على الفيديو ده يستغرب، يعني دكتور كلمه ملهاش لازمه يعني تتقال. لا، انا قصدي اكتبها. لغط يعني الفالف فيه حاجه غلط، يعني خد الكلمه دي واعكسها. فالميرمر حل من اتنين، يا اما ستينوزس او انكومبتنس. تمام. طيب انا عندي مشكلتين في الميرمر او تو تايبس. هو بصراحه 3 انواع، بس النوع الثالث مش عليكم غير بعد 4 سنين من الان في ماده اسمها البطنه، يعني مش هتتقال النهارده. الميرمر ممكن يبقى سيستوليك او دايستوليك. يعني ايه؟ يعني المشكله في الفالف يا اما اثناء السيستول اور دايستول. تيجوا نفكر. اثناء السيستول الاورتيك والبلمونري فالف طبعا مفتوحين، اللي هو الاي اند بي. ايه ده اورتيك والبي بالمونري طبعا مفتوحين. طب انا بتكلم دلوقتي على نورمال ولا اب نورمال؟ اب نورمال. يبقى الاورتيك والبالمونري اللي المفروض ما يفتحوا ما فتحوش. ما فتحوش يعني فضلوا ايه؟ ضيقين. يبقى اورتيك وبالمونري ستينوز. طيب مايترال وترايكاسبيد اثناء السيستول دول الاي في فالفز المفروض يبقوا مقفولين. انا دلوقتي ما بملاش، المفروض تتقفل. حصل حاجه غلط، اللي المفروض يقفل فضل مفتوح، يبقى بالعكس ايه؟ incompetence. طيب اجي على الدايستوليك. اورتيك والبلمونري فالف في الدايستول المفروض يقفلوا، مفيش ايجكشن. هنا ما قفلوش، فضلوا ايه؟ فضلوا مفتوحين على الاخر، يبقى incompetence. طب والمايترال والترايكاسبيد اللي المفروض يفتحوا لا ما فتحوش، فضلوا ضيقين، يبقى هنقول عليها ستينوز. الواضح من خلال البورد في الفيديو ده ان اللي فوق عكس اللي تحت، بس الكلام ما بيتحفظ. في طلبه بتاخد الموضوع ازاي؟ تاخد الموضوع كده: systolic murmur is caused by aortic and pulmonary stenosis. aortic and pulmonary stenosis يفضل يعيد ويزيد فيها. يا جماعه ده مش كتاب، لازم تبقى فاهم ايه النورمال وتيجي نعكسه. ده الجزئيه الثانيه في الهارت ساوندز اللي الكتاب قايله. اما الجزئيه الثالثه وختام الفيديو ده كل الطلبه بتسال فيها بدون استثناء 3 مصطلحات هكتبهم على البورد دلوقتي وليهم علاقه بالكاردياك سايكل. اول مصطلح QS2. انا قصدت اكتبها على البورد كبيره عشان اعبر لك عن فكره. هو الكيو ده اول حرف من ايه او رمز ايه؟ سبتال دي بولاريزيشن. يبقى الكيو ده كهربة السبتال. يبقى السبتال دي بولاريزيشن اللي قلناها في الاي سي جي. حلو. واتفقنا ان اي الكتريكال هتسبق الميكانيكال. فاكرين في الكاردياك سايكل في الفيديو الاول قلنا ان الكيو تسبق فنتريكولار كونتراكشن اللي هي ايزو فوليومتريك
كونتراكشن. فهاجي عند كيو كده وهنقطها عشان اقول لك دي البدايه. تسبق مين؟ فيز 2 اوف ذا كاردياك سايكل اللي اسمه ايزو فوليومتريك كونتراكشن. حلو. بتسبقه بواحد من 100 ثانيه. طب ايه الاس 2؟ اس 2 اللي هو سكند هارت ساوند. الصوت الثاني لسه قايل في البدايه سببه كلوجر اوف اورتيك فالف اللي هو نهايه البروتو دايستوليك وبدايه الايزو فوليومتريك ريلاكسيشن. يبقى الاس 2 سكند اللي هو السكند هارت ساوند. تمام؟ السكند هارت ساوند ده فاكرين كان باين ازاي في الاورتيك بريشر كيرف؟ دايكروتيك نوتش. دايكروتيك نوتش اللي هي sudden closure of the aortic valve. الفيديو اللي قبله. يعني عايز تقول ايه يا دكتور من الاخر؟ الكيو اس 2 هي فتره زمنيه من اول ما السبتم حصل دي بولاريزيشن، يعني واحد من 100 ثانيه قبل الايزو فوليومتريك كونتراكشن حتى فيز نمبر 6. يعني من الاخر من قبل فيز 2 اوف ذا كاردياك سايكل حتى بدايه فيز 6. هذه الفتره الزمنيه تساوي مجموع 2 بيريدز. ايه هم بقى؟ فكر فيهم. الكتاب قال بري ايجكشن بيريود زائد left ventricle ejection time. يعني دي الفترة الزمنية الإجمالية، دي الكلية، التوتال تايم. يعني بري ايجكشن بيريود يعني بيفور فيز 2. صح؟ ما هو قبل فيز 2 لسه في الكتريكال، لسه ما بدأناش اللي هي مين قبل فيز 2. طيب والليفت فنتريكل ايجكشن اللي هو مين؟ فيز 3 وفيز 4 وفيز 5 باي مومنتم حتى بداية فيز 6. يعني إذا الكيو اس 2 واخد كله. عشان كده الكتاب ما وضحهاش كده، بس عمل حاجة غريبة شوية. قال لك أنا عايز أعرف البري ايجكشن بيريود تساوي كام؟ بري ايجكشن بيريود هو اختصارها أول حرف من كل كلمة بي اي بي. البي اي بي تساوي كام؟ لو جبنا مش هنقول طالب، طفل في كي جي 1 حاجة تساوي مجموع حاجتين، يبقى دي تساوي ايه؟ كيو اس 2 ككل ماينس ليفت فنتريكل ايجكشن تايم. اخر جزئيه هركز عليها، امتى الليفت فنتريكل ايجكشن تايم يزيد؟ هل ده في النورمال؟ اكيد لا. هارت فيلر، لان في ريشيو الكليه كلها بتسال عليها اللي هو النسبه ما بين بري ايجكشن بيريود ولفت فنتريكل ايجكشن تايم. امتى النسبه دي بالعقل تقل؟ لو اللفت فنتريكل ايجكشن تايم ايه؟ زاد. انت لو زودت المقام تحت، فاكرين دومينيتور ونومينيتور وكلام زمان، لو زودت الرقم اللي تحت وزودت الفتره يبقى الريشيو ككل قل، وده اللي هيظهر في الهارت فيلر. وكده نبقى خلصنا كل جزئيات الكاردياك سايكل حتى الامتحان.